السلام عليكم. هلا خال. بشوف في لك كثير فيديوهات على التيك توك وين وين. هذا الاشي مزبوط بلاكين؟ احنا بنحط على ال status دائما كل اللي بلاكوه زبايننا. شو بتنصحنا اشي مليح؟ انا بشرح لك على الاجهزة وانت بتقرر. بتبلش 850، 1600، 2500، 1950، 2500، 2700، كل score لحد 3100. بعد هال legend الاسطورة، هذا كلياته شركة نقطة. هون شركة جاريت، جاريت امريكي. 1250، ال S 150، 1400، 1800، 3500، 4500. لوين بدك اياه؟ للاحراش، للبحر، ضد المي. هذا هو الجهاز اللي بيناسبك، جاريت Vortex VX 9 legend، triple score، score 3. الغمق؟ الاعماق ال Vortex حوالي متر ونص بالاهداف الكبيرة، هذا لحد متر 30. وين بتنصحني من هن الثلاث؟ ال legend معروف والاسطوره. خلص نروح هون. legend. هو ال legend. تعال اورجيك شو بيجي معه. كوابل الشحن، سماعه بلوتوث، امسك، بطارية خارجية غير البطارية الداخلية اللي فيه، كلياته كربون، وبيجي فيه صحنين، واحد صغير واحد كبير، واللي عليهن كلياتهن بيجي معهن pointer هديه. طيب يلا توكل على الله. طبعا 3 سنين كفالة، اي مشكلة، اي خراب، اي شيء، بتيجي عندنا بتحط الجهاز على المحل بتصلح على كل انواع الخرابات التقنية. الكسر عليك. وانكسر شيء؟ اذا انكسر دائما في قطع، ولما بتشتري من عندي انا ابوه وامه للجهاز. توكل على الله. ان شاء الله.